السلام عليكم. شفت un post في فيسبوك تاع une dame قالت لك حبيت نيميغري لكندا، انا ingénieur وراجلي يخدم، عندنا الدار، عندنا الخير، حبينا نبيعو نجيو نيميغريو، qu'est-ce que vous en pensez؟ من بعد j'ai vu les commentaires، la majorité بالك كاع قالوا لها بالك من كندا، الشر، الهم، كاش الكرا، كاش الماكله، ال racisme، ماشي شابه، البرد، اكبر غلطه في حياتك. donc حبيت نبعث لهم message لهاد الناس اللي راهم يديكوراجيو في الناس. premièrement، الا كانت كندا ماشي مليحة لهاد الدرجه، علاش راكو عايشين في كندا؟ parce que la majorité اللي كومونتاو كاع عايشين هنا. انا مازال ما فهمتش ال paradoxe هذا، يسب في الكندا ماشي مليح، يعني كاع les critiques، بصح هو مريح هنا. donc هذا ال paradoxe ما قدرش نفهمو. الا ماشي مليحة تيميغري، donc هادي تعاود تولي لبلادك، تعاود تولي للمروك ولا الجزائر ولا لبنان ولا اللي راك. deuxièmement، الناس اللي حابة تيميغري، ça dépend le statut، ça dépend l'immigration، c'est un projet عنده donc une raison au début وعنده un but مع la fin. donc c'est un projet de vie، تخمم علاش راك حاب تروح، وين راك حاب تلحق. quand tu poses هادو les deux choses، تعرف علاش راك حاب تكيتي، c'est quoi les raisons اللي خلاوك. Est-ce que des problèmes économiques؟ est-ce que ما عندكش الدار؟ est-ce que des problèmes d'environnement؟ est-ce que حاب تعاند جارك يميغرا؟ donc كي تعرف شنو هي la raison تاع l'envie de partir وتفيكسي l'objectif نتاعك، كي دير هاد les deux choses تقدر تعرف est-ce que نتايا يليق لك تيميغري ولا لا. اول حاجه. ثانيا، ما راناش في حبس هنا. الغربة راك في كندا، تقدر تجي، ما عجبكش الحال تعاود تروح كيما جيت، normal، ترفد billet تاعك، ترفد passeport، تعاود تولي عادي. ما راناش في حبس، ماشي قال دخلت الحبس تخرج. يحكيو على الغربة هذيك تاع في les chansons، لا لا الغربة وراني مغترب وراني منا. ما كاش كاع الغربه، كاين vol تاع 7 سوايع، في الطيارة تروح كيما تروح كيما تجي. الناس يترافيرسي كاع la planète، غير حنا بقتلونا يعني مليحة كي تسمعها في الغنى، والغربة واعرة وهادي وراني بعيد وتشوقت له. ماشي نحكي على الحراقه يعني، هاي نحكي surtout الناس اللي حابة تيميغري légalement. donc pour conclure، ريحوا ما تخلعوا في الغاشي. بالك تجي بالك منا شغل جاي لافغانستان ولا جاي للهند ولا او جاي لكندا، pays développé، كاين الخيرات، كاين. نعرف انايا des milliers de personnes bien intégrées وعايشين très très bien، عندهم خدمة مليحه، عندهم de belles voitures، de belles maisons، ولادهم مربيين، يصوموا، يصليوا ويقراو وهما يفواياجيو. اخويا ما تجيش تحكم l'expérience تاعك négative parce que انت ما نجحتش، عندك 20 سنة وانت هنا تضرب في les aides، ما تخدم، ما تنتيغري، ما مريح نهار كامل في ال même endroit، وتقول لهم كندا ماشي مليح، بصح انت عايش هنا. لو كان ماشي مليحة لو كان راك رحت. هذا هو ال message تاعي et merci beaucoup.